Yo، واش الدراري ça va هانين؟ المهم اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد على ال deep web. المهم كاين هاد الايام غادي غنكثر عليكم القصص ديال ال deep web، ولكن عندي شي قصص ليكم هربانين ديال بصح. المهم هاد القصص هادو اللي كنعاود لكم راه كنصايبهم غير في جوجل وكنجي كنعاودهم لكم بطريقتي انايا. المهم اخويا، الا عجبك الفيديو ما تنساش دير واحد like، واحد l'abonné، واحد ال commentaire، وتهلاو ونخليكم مع الفيديو. وياو با كان كيخدم في واحد السبيطار، في واحد المشرحه، كانوا كيشرحوا الجثث ديال الناس اللي كيموتوا بكسيده، كيموتوا باي حاجه. اي واحد باغي يتبرع بشي كلوه ولا بشي حاجة كيجيبها عند البابا، كيشرحو، كيحيد منه داكشي اللي باغي وكيخرج ليه. المهم الاخوان، انا كنت كنعرف انا نشرح بنادم، وكانت اول عملية لي ديال التشريح كان معايا الوالد ديالي، ودازت عملية زوينة ديال بصح. المهم كلشي كان كيقول لي في العالم ديالي اللي كنت كنسكن حداهم والناس اللي كنعرف عندي مستقبل في الطب، غادي يكون مستقبل زوين، والحمد لله مشيت للطب. المهم مشيت للطب ولكن داكشي ما عجبنيش. انا ما فيا اللي يقرا 7 سنين ولا 8 عاد باش يمكن لي ندير شي حاجة انا كنديرها بكل سهوله. المهم شنو درت؟ بعد ما بات الوالد ديالي وما كان يصرف على ماني الدار والقضية راكم عارفين. المهم خرجت انا خدمت في ديك المشرحه ديال با، وكنت واعر في ديك الخدمة ديالي ديال بصح. اشنو وليت كندير؟ وليت كيجيبوا لي شي واحد كنشرحو دارو، كنحيد منه شي حاجه اللي ماشي مهمة وزعما تقدر تباع بشي ثمن غالي مثلا. ما نقدرش نقول لكم مات بحالاش. وشنو كنت كندير؟ كنبيعها في ال deep web. ولاحظت واحد الحاجة فاش كنبيعها في ال deep web، واحد السيد هو اللي كيشري من عندي الاعضاء بزاف، يعني يعطيني واحد 100 مليون، كيجي هو كيعطيني 500 مليون. المهم ودرت العاقه ديال بصح. داك خونا ما فهمتش كيفاش ال plan ديالو، بغيت نعرف منين كيجيب دوك الفلوس، ولكن انا ماشي سوقي، كنبيع ليه وكنشري، فهمتي؟ ماشي كنشري ولكن كنشرح وكنبيع ليه، انا بالفرحات عليه يزيدني فلوس. المهم وباش نتفادى اي مشاكل مع البوليس ومع داكشي، ما كنتش كنقول لحتى شي واحد. كنركب على الطوموبيل ديالي، كنحطم في واحد الغابة داكشي ديالي وكنرجع في حالي وما كنتلاقاش مع ال client ديالي. وداكشي كان في ال deep web. الاخوان، الصراحة كان تيخلع بمره، وننصحكم ما تدخلوش هادشي ديال ال deep web حيت راه واحد الحاجة اللي خايبة ديال بصح. المهم واحد المرة حطيت القلب، قلب ديال واحد السيد، حطيته للبيع في ال deep web. جا واحد عطاني فيه 500 مليون تقريبا. جا هذاك نسميو ماي، داك السيد اللي قلت لكم، عطاني فيه 700 مليون، زادني 300 على داك ال price اللي عطاني داك خونا الاول. انا جاتني في شكال كيفاش هاد خونا كيعطيني فلوس ديال بصح. صافي قلت ليه كيف من العادة البلاصة فين نتلاقاو. صافي غادي عنده. المهم غادي عنده باغي نجيب ليه القلب ديالو، كتبان ليه واحد الطوموبيل مورايا تابعاني مني خرجت من الدار وهي جاباني. ما صافي قلت راه غير عاديين معنا في نفس الطريق. قلت شتا الطريق غادي فيها ما كيمشي فيها حتى شي واحد، وهي بقات غادي معايا الطوموبيل. من تما تخلعت ديال بصح. شنو بان لي؟ نزلت في حالي، درت راسي بحال باغي نمشي للطواليت، كتبان لي الطوموبيل وقفات. عرفتي الاخوان، une fois وقفت انا وقفات الطوموبيل، ما نعاودش لكم الخريه حبساتني. كيوصلني واحد ال message في التليفون، كنقلب، كيقول لي داك خونا اللي باغي نشري، اللي بعت لي داك الشيء: واش شتيني؟ راني وراك. ناري الاخوان، ما نعاودش لكم باش حسيت. قلت لي اشنو بغيتي؟ ياك بغيتي ال commande ديالك؟ انا غادي نتلاقاو، انا ما كنبغيش نشوف les clients. قال لي نزل عندي. قلت لي لا، ما كنشوفش les clients. قال لي قلت لك نزل. قلت لي لا. دازت واحد 10 دقائق ما هضر معايا ما هضرش معاه، وبقى واقف حدايا. صيفط ليا message، قال لي واش غتعطيني دوك اللعيبات ولا لا؟ قلت ليه غنتلاقاو في البلاصة ديال ديما ونعطيك دوك اللعيبات اللي بغيتي. المهم صافي خونا هو صيفط ليا message، قال لي قلت لك نزل. قلت له والله ما نزل. المهم خونا جا قرب لحدايا، قال لي غير هبط الزاج. هبط الزاج، هبط حتى هو الزاج. عرفتي الاخوان، ما بيناش عليه وجهو ديال شي واحد عنده الفلوس، اقسم بالله. كان مع الشيفور وكان هو عنده iPhone 14. وجهو الاخوان كحل وسنانو خايبين ووجهو خايب. مع شفتو الاخوان تخلعت من الشكل ديالو. نطلع الزاج، صيفطني message، قال لي هبط الزاج. قلت لي بغيت نسولك. قال لي بغيت نسولك، وقلت لي ولكن انا عندي لك سؤال. قال لي ما هو؟ قلت لي علاش كتشري من عندي هاد الشيء بزاف؟ هو قال لي الا جاوبتني على السؤال ديالي غادي نجاوبك انت. قال لي علاش من كتجيب هاد الكبده، هاد الاعضاء اللي كتبيع ليا؟ قلت ليه كذا خدام وكذا. قال لي بغيتك. بغيت نمشي معاك نولي ناكلهم طايبين. What the fuck؟ عرفتي فاش عرفتهم بلي تياكل الاعضاء؟ بالرجولة الاخوان، حلفت ما باقي ندير شي حاجة. داكشي علاش سنان هكاك. وفاش سولتو قلت ليه داكشي علاش كتقداهم بزاف وكتدي من عندي كمية كبيرة؟ قال لي اه كناكلهم. المهم الاخوان، صافي عطيتو les commandes ديالو وخرجت من ال deep web، هرست ال PC، ما خليت ما درت باش نتفك منهم، والحمد لله تفكيت منهم. المهم هذه كانت هي القصة ديالنا، نتمنى تعجبكم الاخوان، وسمحوا لي على الصوت وعلى ال qualité، خوكم يلا بعدي، فهمتيني. المهم اخويا دير واحد ال like، واحد ال abonné، واحد ال commentaire، وتهلاو.